شوفوا ما احلاهم ما شاء الله، تونا اخذناهم. شايفين هذه الكيات راح يصيرون اليوم 4. الطريقه 3 ساعات ونص. خب هذول السناجب التكساسيين مجانا. هلا بالزين سوي لنا ريفرشمنت. هذه اصدقائي هي الايس كريم البيرفكتوية. اما هذا البوي حيصير اورنج. ايش قد حلو، كل عائله حيكون عندهم اخ من الاخوه هذول. هي اخواتي هلا. هاي اسمها سيما. وش سيما؟ سمسوم. انا عجبني الرمادي مال هذا بس يتحرك. ما شاء الله شو جميل. سيما. هذا شوية معبس كأنه، هذا يعني أصلي أكثر. هاي يا أصدقائي شلون شروة مرتبة. بأمريكا يعتبر هيك شروة شي مرتب، ولا أعتقد هذا الولد أحلاهم صراحة. مو سمسومية أنتي. شلون يباوع هذا ذكي ولا يا حركة أنتي. كأنه هي أحلى عيونه أعتقد. نحط لهم شوية أكل. أهم شيء إن هم عبروا مرحلة الفطام. هذاك نازل أكل عايف الكل قاعد يأكل. أنا ما لي علاقة بإخواني. وصلنا للبيت بسلام الحمد لله. راح نحاول ناخذ لهم أحلى شاور.